أعزائي، أعرض لكم تايم لابز لطيور الفلامينغو في محمية رأس الخول في دبي. طائر الفلامينغو أو طيور النحام هي أحد الطيور الكبيرة الحجم، والتي تمتلك رقبة طويلة وساقين طويلين، وتتميز بلونها الذي يتدرج من الأبيض إلى الوردي المحمر. والمعلومة التي صدمتني هي أن لون الطائر يعتمد على ما يأكل. نعم، يعتمد على ما يأكل، فكلما أكل طائر الفلامينغو كميات أكبر من الطحالب واللافقاريات مثل الروبيان والمحار والتي تحتوي على البيتا كاروتين، كلما ازداد لونه الوردي. مثل طيور الفلامينغو الأمريكية والتي تتمتع بلون برتقالي محمر زاهي وشديد الوضوح. وأما طيور الفلامينغو التي تعيش في كينيا فتميل للون الوردي الفاتح بسبب قلة مستويات البيتا كاروتين في تلك المنطقة. وأما الفلامينغو في دبي فنرى أن لونها أبيض، وذلك يدل على أن غذائها لا يحتوي على البيتا كاروتين.